في هذا ليكزارسيس 27 مع السلسله ديال التمارين ديال الالغوريثميك، وبالضبط في لابارتي الثالثه من الكور اللي هما لي ستركتور ريبيتيتيف اولا اللي كنسموهم لي بوكل. غنحاولوا نقادوا واحد الالغوريثم اللي كيطلب من واحد لوتيليزاتور انه يدخل واحد العدد، ومن بعد الالغوريثم كيافيشي لهاد لوتيليزاتور لي ديفيزور ديال هذا العدد. الشرط اللي خصو يكون في هذا العدد هو انه يكون بوزيتيف اي نون نول. بطبيعه الحال في لونطري غادي يكون هو العدد ان، وبالنسبه لي سورتي هما لي ديفيزور ديال هذا العدد ان. هنا بطريقه اخرى لوتيليزاتور غيدخل واحد لو نومبر ان، الالغوريثم غادي افيشي دي 1 دي 2 دي ام اللي كيرمزوا لي ديفيزور ديال هذا العدد هذا. الالغوريثم اللي غادي نقادو من بعد فاش غادي نيكزيكوتور ولا فاش غادي نحولوه لواحد البروغرام باستعمال واحد لونغاج دو بروغراماسيون، فاش يجي واحد لوتيليزاتور يدخل مثلا لو نومبر 18، الالغوريثم غادي افيشي لوتيليزاتور كو لو ديفيزور ديال هذا العدد هما 1 2 3 6 9 18. غادي نحاولوا نقادو الالغوريثم بحيث انه يحسب ليا لي ديفيزور ديال اي عدد صحيح طبيعي يكون بوزيتيف وغير منعدم. دونك بطبيعه الحال من بعد ما كندير لو نون ديال الالغوريثم، اول حاجه كندير هي لا ديكلاراسيون ديال لي فاريابل. بالنسبه لي فاريابل اللي غادي يكون عندنا جوج ديال لي فاريابل. غادي يكون عندنا الفاريابل ان اللي غيدخل لوتيليزاتور، وغادي يكون عندنا الفاريابل اي اللي غنحتاجوه في البوكل، ومن بعد لو تيب ديال هاد لي دو فاريابل غادي يكون اونتي. بالنسبه للريزولتا ما غاديش نستعملوا فاريابل لاننا غادي نستعملوا اكرير باش نافيشوها. غادي نبدا الالغوريثم بديبي. ابري ديبي اول حاجه كما دائما هو انني نطلب من لوتيليزاتور يدخل لنا واحد العدد اللي خصو يكون بطبيعه الحال ان نومبر بوزيتيف اي نون نول. دونك من بعد غندير لير ابري اونتر دو بارونتيز ان. ليطاب سويفونت هو انني نشوف الحالات ديال هاد ان. قلنا اننا نحسبوا لي ديفيزور، ولكن في واحد الحاله الا كان ان ستريكتومون سوبيريور ا زيرو، الوغ باش نتريتيو هاد الحالات غنديروا لانستركسيون سي ديال الكونديسيونيل. دونك اولا غادي نحسبوا لي ديفيزور الا كان ستريكتومون سوبيريور ا زيرو، ومن بعد غادي نكتبوا له واحد الميساج الى دخل واحد العدد اللي هو اصغر من او يساوي صفر. الطريقه اللي غادي ندير باش نعرف لي ديفيزور ديال واحد العدد ان هي الطريقه التاليه. اولا غادي نشوف الاعداد من واحد حتى لهاد العدد ان، يعني مثلا 1 2 3 حتى العدد ان. ابخي غنشد كل عدد في هاد الاعداد هادو وغادي نحاول نقسم ان على هاد العدد. الا كان الباقي ديال هاد القسمه هو صفر، الوغ غادي نقول ان هاد العدد هذا هو ديفيزور ديال ان، سينو ما غادي ندير حتى شي حاجه، يعني غندوز للعدد الثاني. وبالتالي باش نشوف الاعداد من واحد حتى الان غادي نخدم بواحد لا بوكل بور. كنديرو بور il reçoit la première valeur اللي غادي نبداو بها ولا لا فالور انيسيال هي 1 ا ان. من بعد غادي نمشيو بواحد العدد يعني 1 2 3 4 انسي دو سويت. ابري غنديرو فير ليطاب سويفونت كما قلنا غادي نحاولوا نشوفوا الباقي ديال القسمه ديال ان على العدد اي، حيت اي هو اللي كيتبدل لنا. باش نحسبوا الباقي كاين واحد لوبيراتور كنا شفناه ديجا هو مود. دونك شنو غادي ندير؟ دونك سي دونك غادي نديرو ان مود اي ايغال ا زيرو. الوغ الترجمه ديال هادشي اللي كتبت الا كان الباقي ديال القسمه الطبيعيه ديال ان على اي هو صفر، في هاد الحاله كنقولوا ان اي هو قاسم ديال العدد ان. وبالتالي غادي نكتبوا مثلا غندير اكرير اونتر دو بارونتيز، غادي نبدا ب اي اللي هو العدد اللي هو قاسم ديال ان. غنكتب اي لا فالور ديالو بطبيعه الحال غتافيشا حيت ما درتش لي غيومي. غنكتب اي ان ديفيزور دو. هنا باش نافيشي لا فالور دو ان ما غاديش ندير ان وسط لي دو غيومي، غنديرها فواحد البلوك بوحدها بلا الاستعمال ديال لي غيومي. اون فوا غادي نسالي هاد لانين غادي ندير فان سي، ومن بعد غندير فان بور. هنا نعاود هادشي اللي كتبت دابا. كما قلنا غادي ندير بزاف ديال لي ريبيتيسيون، وفي كل ريبيتيسيون لا فالور دو اي غتزاد بواحد. في الاول لا فالور دو اي غتكون هي 1، من بعد 2 3 4 حتى كنوصل لان. في كل مرحله اولا في كل فالور ديال اي غادي نشوف الباقي ديال القسمه ديال لا فاريابل ان اللي غيدخل لوتيليزاتور على لانديس اي. الا كان كيساوي صفر غادي نافيشي هاد اي، غنقول هذا هو لو ديفيزور. من بعد لا بوكل بور غادي يدوز لواحد لوطر ايتيراسيون انسي دو سويت حتى كيوصل ان. دونك باستعمال هاد لانستركسيون لا بوكل غادي افيشي اونيكمون
لي ديفيزور ديال ان. ممكن تزيدوا مثلا واحد دونك سينون هنا وتافيشيو الاعداد اللي ماشي ديفيزور ديال ان. تقدروا تلقاو شي كيستيون بحال هكا يقول لك افيشي لي نومبر كي نو سون با ديفيزور دو ان. في هذه الحاله خصكم تزيدوا سينون. في هذا السي كان الهدف هو نافيشي الاعداد او لي ديفيزور ديال ان اللي هو خصو يكون ستريكتومون سوبيريور ا زيرو. الا وقع مشكل بالنسبه للوتيليزاتور او دخل واحد العدد اللي هو انفيريور ايغال ا زيرو، هنا نكتبوا ليه واحد لو ميساج كو خصو يدخل ان نومبر بوزيتيف نون نول. بخير نديرو فان سي اي فان ديال البلوك دو بي.